أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. ما شاء الله. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن. ما شاء الله ما شاء الله. المهيمن العزيز الجبار المتكبر. الله أكبر الله أكبر. سبحان الله عما يشركون. الله أكبر الله أكبر. ما شاء الله. هو الله الخالق البارئ المصور له الله الله سبحان الله. مصور له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله. وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد
ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر الله أكبر سبحان الله ولم يكن له كفوا أحد صدق الله